عرفتوا السر اللي خلى هاد اللحم يجي مدغمر وبنين وشهوة منه؟ هو هاد الخلطة ديال هاد العطريه اللي غنشارك معكم دابا. بنه والرائحه ديالها يا سلام، غدوزي بها العيد وتبقى لك العام كامل. اجي معايا نوريك المكونات. عندنا البزار الابيض، بزار اسود، بابا، النويويره هي الصغيوره، لسان الطير، بسيبيسه، قعقله، الورد، ظهر الفلفل، باديانه، صبر يابس، خنجلان، المسكه، القرنفل، الزعفران. بالنسبة للعرقسوس اختياري، انا بغيت نديرو. سخنوا المكونات شوية غير باش يطحنوا لينا ما يتحمروش، وطبعا المسكه والزعفران لا. وعاد كنطحنوا كلشي. الا ما عندكش الماكينة غتديهم للعطار يطحنهم لك، وكتجيبيهم على هذا الشكل هذا وكتغربليهم ضروري. وعاد كنضيفوا ليها سكينجبير، القرفه والخرقوم كركم. وبالنسبة للمقادير مضبوطة غادي نخليها لكم في الوصف. وها العطريه ديالنا واجدة. ما تنساوش تحفظوا عندكم فيديو وبارطاجيو مع صحاباتكم الحادكات اللي بحالكم. بالصحة والراحة.